يخرج معهم وإن لهم الغلبة يعني لأهل اليمن السيطرة. لهذا هي كيف ستكون السيطرة في الأصل؟ البعض يظن على أن القتال هذا سيستمر بهذا الشكل حتى يدخل أهل اليمن في داخل مكة والمدينة ويأخذونها كلها، ويأخذوا مكة والمدينة ثم يأتون بالمهدي ويولونه. لا ما هو صحيح هذا الكلام، مش هذه الطريقة أصلا. هي أصلا ستكون كمثل عملية التحالف، وسيفرض المهدي فرضا على الواقع. كيف سيكون؟ اليمنيون وهؤلاء الحجازيين سيتقاتلون. أهل اليمن سيكون مظلمتهم أكبر، مظلومين بالفعل هذا الواقع. أي في الواقع مظلومين من قضية الجلاء، من قضية يعني الانتقاص كمثل عملية الكفالات مثلا، كمثل التدخل في شؤون اليمن على مر 40-50 سنة، معروف في المؤامرات على الحمدي وعلى غيره على كذا. منذ تلك الأيام السعوديين هم اللي من وراء الفتنة. وحتى أيضا حتى في الثورات هذه، يعني حتى الثورة قامت وكانت يعني على شكل بسيط، ما طورها لهذه المرحلة إلا السعوديين عندما تدخلوا فيها ووضعوا المبادرة الخليجية بما يسموها. إن المبادرة الخليجية خربوا الدنيا كلها. هذه التدخلات كلها عملية انتقاص. هنا الله عز وجل سيجعل كفة اليمنيين تحوز حتى يدخلون في المواقع الحدودية التي هي جيزان، عصير، نجران. هذه بالفعل ستؤخذ مع اليمنيين، لأنه قال في الحديث يسيرون إليهم، فما زال أن فيها مسير، أي أنه يدخل عليه، يسيرون إليهم. طيب، تبقى المنطقة الحجازية. لما تقرأ في الأحاديث هل اليمانيون دخلوا فيها وأخذوا؟ ما ورد فيها، مما دل على أن المسير سيكون محدودا وليس في العمق. ولو ذكرت الأحاديث أن مكة والمدينة أنها في أيدي اليمنيين وقاتلوا ثم أتوا بالمهدي لكن ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم صراحة، لكن ذكر أن مكة والمدينة يكون فيها ثلاثة، هكذا يقول في الحديث: الثلاثة يقتتلون والعائد. يقول مكة على 4. الثلاثة الذين يقتتلون من هم الثلاثة؟ الأمراء. والعائد من هو العائد؟ المهدي عليه السلام. فتكون على 4 هؤلاء، ولم يذكر اليمانيون. ولو كانت لكان ذكر يقول الثلاثة والعائد واليمنيون، يعني قد يختفي اليمنيين بالمحافظات. إذن اليمنيون سيكونون قد ساروا إلى الحدود. طالما أن فيها مسير سنقول نعم فيها مسير، لكن لما تأتينا أحاديث في مكة والمدينة أنهم غير متواجدين، إذا المسير سيكون في المناطق الحدودية، وهو الذي يحصل الآن. سيدخلون نجران، سيدخلون جيزان، سيدخلون عسير، المحافظات التي لها علاقة باليمن. طيب، عندما يصلون هنا يكون في ذلك الوقت 3 بدأوا يتقاتلون، بدأت مرحلة القتال بين الثلاثة على الحجاز. عندما يتقاتلون على الحجاز هنا سيكون في ذلك الوقت الرايات السود كأنهم هم أنفسهم يستعينون بها على القتال مع بعضهم، فيبدأ القتال فيما بينهم كلهم، بينما اليمنيون غير موجودين في هذا القتال. وهذه إذا تريدون الحقيقة هذه تعتبر بركة، أن اليمنيون غير موجودين في مكة والمدينة يقاتلون. هذه أماكن مقدسة، وهي من رحمة الله أنه جنبهم إياها، من رحمة الله أنه جنبهم الصراع في داخل مكة والمدينة. سيبقى الصراع، يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث: يقتتل عند كنزكم 3 كلهم ابن خليفة، ثم لا يصير الملك إلى أحدهم. عند كنزكم في رواية عند داركم. فما هي الدار؟ الكعبة. إذن القتال سيكون عند الكعبة بين الثلاثة. يقتتل عند داركم 3 كلهم ابن خليفة، ثم لا يصير إلى أحدهم، ثم تطلع الرايات السود من قبل المشرق فيقتلونكم. يقتلون من؟ ال3 هؤلاء ومن معهم، يتقاتلوا معهم، عاد تزيد الطين بلة، فيصبح 4 المتقاتلون، ال3 الأمراء والرايات السود. اليمنيون غير متواجدين فيها. قلت لك هذه من رحمة الله أنها ستكون بالأخير نصرة المهدي بأهل اليمن لعدم تلوثهم بهذه الدماء. بيت الله ما هي سهلة عن القتال فيها. فعندما يتقاتل ال3 والرايات السود معهم، قال: ثم يجيء، هكذا يقول: ثم يجيء. إذن المهدي مش موجود هناك،
ما قالش ثم يظهر. نعم. لو قال ثم يظهر إذن هو موجود عندهم في مكة والمدينة، لكن قال ثم يجيء خليفة الله المهدي فإذا رأيتموه فبايعوه. إذن من أين أتى؟ لما يقرأ 30 رجل من إحدى قرى جرش يقول فبينما هم يقتتلون فيقدم المهدي في 30 رجل من إحدى قرى جرش. إذا مجيء المهدي من جهة اليمن. إذن هو معنى حديث رسول الله إنه أحس نفس الرحمن من اليمن. فيأتي عليه السلام من هنا، فيأتي عليه السلام والقوم يتقاتلوا، وأكثر القتال فيما بينهم معتمد على القبائل، يعني يقول تتحزب القبائل، هذا مع هذا الأمير مجموعة مع هذا مجموعة، تتحزب القبائل تنحاز القبائل. فبينما هم نزول بمنى السار فيهم كالكلب فيقتتلون حتى تسيل العقبة دما، يعني جمرات بالدماء. عندها يأتي المهدي ومعه مجموعة من اليمنيين، ويلتحق به بعض الآفاق الأخرى، لكن كل عمدته على اليمنيين، فيبايعونه بين الركن والمقام. عند البيعة بين الركن والمقام ماذا يحصل؟ قال ينادي مناد من السماء، ينادي مناد من السماء باسم المهدي واسم أبيه، يعني أن المهدي فلان بن فلان بويع بين الركن والمقام. فالمتقاتلين في اليمن فإذا سمعوا به فإذا به رجل قد رضوا به وقنعت به الأنفس، يعني ما معناها؟ أن اليمنيين يقبلون التحالف مع المهدي مباشرة، بمجرد ما يسمعون به يقبلون التحالف. فتصبح في ذلك الوقت في خلال هذا التحالف الأرض اليمنية إلى فين حدها؟ مكان مدينة، تتعدى قضية الحدود إلى مكة والمدينة. فيكون القتال الأول هذا الذي في الحدود لا علاقة له بالمهدي، لهذا يقول في الحديث ليس من ذي ولا ذي، لكن من بعدها سيدخلون معه في ضمن التحالف، فيصبح اليمن من داخل المدينة إلى آخر أطراف اليمن، هذه كلها اليمن. طيب لما يحصل كذا هو الذي يقول عنها الرسول صلى الله عليه وسلم لما يخرج من مكة قال فيخرج وهمدان وزراؤه وخولان جيوشه وحمير أعوانه. إذن هنا في تكوين دولة موحدة مع المهدي عليه السلام، وأكبر الدولة التي قامت يمنية، لم يذكر فيها طرف آخر غير اليمنيين، يعني بمجرد ما